السلام ومرحبا بكم في فيديو اخرى، قصة جديده. لقيت لكم واحد القصة غادي نعاودها لكم. كنت كنوجد الايامات هذه. يلا نبداو، ما نطولش عليكم باش ندخلوا في القصة ديالنا. نتمنى انكم تبقاو معايا حتى الاخر. يلا نبداو. القصة ديالنا غتبدا في ريو دي جانيرو، واحد السيدة سميتها اريكا فييرا سوزا. هاد السيدة هادي واحد النهار غادي تنوض، غادي décider باش انها تمشي تاخذ سلف من البنكه. الغريب في القصة هو اللي غادي نقول لكم دابا، هي انها غادي تهز العم ديالها، غادي تديه معاها للبنكه باش انه تاخذ سلف بالسميه ديالو. ولكن الغريب في الامر اللي هو ان الناس اللي خدامين في البنكه غادي يلاحظوا واحد الحوايج غريبة، كيف ما غادي نخلي لكم في الفيديو بعد تشوفوها. Tio Paulo, ó, filho, o senhor precisa assinar. Se o senhor não assinar, não tem como. Eu não posso assinar pelo senhor, pelo senhor. O que eu posso fazer, eu faço. Tipo, igual o documento aqui, ó. Paulo Roberto Braga. O senhor segura forte pra caramba a cadeira. في الفيديو هي بحال هي كتبان بانها كتحرك ليه في الايد ديالو. واحد الناس اللي خدامين تما في البنكه غيقول لها راه شو راه وجهه زعما ابيض بزاف بحال اصفر، حنا كما كنقولوا حنا اصفر. السيد راه ما كيحسش براسو مزيان. قالت لهم لا لا لا، راه هو ديما هكاك، هو ما كيحسش براسو مزيان، هو ديما ما كيدويش بزاف. شوية كدير راسها كدوي معاه، كتقول ليه وصافي سني ما تضرنيش في راسي عافاك، راه باغي باش نقضيو، فهمتي؟ الناس كلهم غادي يدخلهم الشك. كيف ما كنعرفوا حنا كاملين البرازيل فيها الفقر. هي مشات للبنكه باغات تاخذ تقريبا واحد المبلغ ديال 17000 رياس ولا ريس، المهم عندهم هاد ديال العملة ديالهم اللي هي تقريبا نقولوا واحد 3 المليون ديالنا، 3 مليون ونص ديالنا، بغات تاخذها بالسميه ديالو. وبالنسبة لهم هما هذاك المبلغ راه شي حاجة في البرازيل غادي تقضي به بزاف د الحوايج. Bien sûr الناس اللي خدامين في البنكه غادي يبداو يعيقوا واحد شوية. باش ما نطولش عليكم وقيلا راه بديتو كتفهموا. السيدة اريكا جايبه معاها عمها ميت، الجثة ديالو. كلشي في الاول كيصحاب ليه راه غير عنده اعاقه ولا شي حاجة، ولكن السيد راه كان ميت، جايبه معاها جثة. والمضحك في هادشي كامل، المضحك زعما فيها هي داكشي اللي كدير، هي انها كتحاول زعما تحرك لي ايدو، تحرك لي راسو زعما باش يبان normal، ولكن هو جايبه معاها الجثة ديال عمها ميت. بنادم فين وصل على ود الفلوس. حالكم حتى انايا كيفاش فاش كنت كنقرا القصة وكيفاش كنقلب عليها وكنتفرج في فيديوهات ديالها وكنتفرج عليها، حتى انا تصدمت في الاول vraiment باش تجيك ديك الفكرة ديال انك تهز جثة وتبدا ديها معاك، تفكر تلبسها وتديها وتهزها معاك وتديها للبنكه. في الاخر بطبيعة الحال بما انها فكرة غبية ومكلخه انك تدي جثة للبنكه، عاقوا بها، شدوها داوها bien sûr البوليس، وانها دابا راه كت risque تقريبا 13 عام ديال الحبس، حيت هذه مسالة راه غريبة بزاف. والخايب في هادشي كامل هي انه دابا غادي يشكوا فيها بانها هي اللي قاتلاه، حيت دابا لحد الان ما عارفينش واش قاتلاه ولا ماشي قاتلاه. ولكن مع ذلك كتبقى قصة غريبة بزاف. نتمنى انها تكون عجباتكم. المهم فيديو ماشي طويلة بزاف، حاولت انني ما نطولش عليكم. نتمنى ان تكون عجباتكم القصة ديالو وجاتكم في شكل. حطيت لكم فيها بعض الحويجات اللي انكم تقدروا باش تعرفوا القصة ديالها، حيت اغلبية المواضيع ما كتساش انك دير عليهم فيديو طويلة بزاف، حيت كاينين شي مواضيع اللي باينين انك تجي تطول على بنادم ما كاينلاش. نتمنى انكم تكونوا عجباتكم وكملتوها حتى الاخر. شجعوني بزاف ب les likes و subscribe وال partage. ما بقيتش كنحط فيديوهات بزاف حيت ما عنديش les likes بزاف، ولكن غادي نبدا نحاول ما امكنني نحط. يلا شكرا بزاف، ما تنساوش تشوفوا الفيديوهات الاخرين في القناة. مع السلامة.